السلام عليكم جميعا. اليوم محاضرتنا عن الاكتينومايسيس. الكونتنتس من هاي المحاضرة راح نعرف شنو الاكتينومايسيس، شنو هاي البكتيريا، الفيتشرز مالتها، الباثوجينيسيس اللي تسويه والديزيزز اللي تسويه، والتريتمنت اللي نعالج به الاكتينومايكوسيس. السبيشيز اوف ميديكال امبورتنس بالحقيقة عندنا سبيشيز وحدة هي التمنة اللي هي اكتينومايسيس اسرائيليا. الديستنجويشنج فيتشرز مال هذا السبيشيز الاكتينومايسيس اسرائيليا هي اول شيء هي جرام بوزيتيف رودز، يعني هي من عشيرة الجرام بوزيتيف رودز. لما نسوي جرام ستيننج مثل ما نشوفه بهاي الصورة راح تكون جرام بوزيتيف، تاخذ صبغة الجرام يكون لونها بيربل على بلو، مو مثل الجرام نيجاتيف اللي كانت لونها ريد على بينك، وتكون هنا رودز مو كوكساي مثل ما نشوف. وبعد بيها فيتشر هي انيروب، ما تحب الاكسجين، بالاماكن اللي بيها اكسجين ما تعيش، بالاماكن اللي ما بيها اكسجين تزدهر وتعيش. مثل ايش؟ مثل الاورال كافيتي، مثل الفيسرال، الابدومين، البلفس اتسترا، هاي الاماكن بيها الاكسجين قليل. branching rods هاي واحدة من الموست important distinctive features مال الاكتينومايسيس الإسرائيلية، إنه هي شكلها كبرانشنج rods. فهذا بالبداية إنه ما فرقوها عن الفنجاي، كان عبالهم هي تابعة للفنجاي للمايكوسيس، لذلك حتى اسم الديزيز هو اكتينومايكوسيس، يشبه الفنجل انفكشن كاسم، لأنه شكلها هي branching rods مثل ما نشوفه بهاي الصورة. مثل الفنجاي هم بيها هاي فيو تمتد تسوي نتوركس، فهذه distinctive features لهاي البكتيريا. وبيها شيء لاخ هي non acid fast، يعني doesn't get the stain of acid fast stain اللي اخذناها بالتي بي مثلا، واللي راح ناخذها بالنوكارديا تكون partial acid fast stain النوكارديا. وبنفس الوقت الاكتينومايسيس والنوكارديا يتشابهون اثنيناتهم انه branching roads، اثنيناتهم كان عبالهم تابعين للفنجاي بس طلعوا هم بكتيريا. مثل ما قلنا الاسيد فاست راح تفرق لي بين الاكتينومايسيس والنوكارديا اللي راح ناخذها بالمحاضره الجايه ان شاء الله، اللي هي تكون partial acid fast staining مثل ما نشوفه بهاي الصوره. اللي على اليسرى هي هاي الاكتينومايسيس ما اخذت صبغه الريد مال الاسيد فاست ستيننج، بينما اللي على اليمنى هاي الصوره اللي بيها ازرق وخطوط حمر، هاي الخطوط الحمر هي هذه الرودز اللي اخذت الصبغه مال partial acid fast staining، هاي النوكارديا. بينما اللي على اليسرى هاي اللي بيها احمر هاي هي الاكتينومايسيس، وهي نون موتايل يعني ما تتحرك هاي البكتيريا. الريزرفوار مالتها وين نلقيها؟ مثل ما حكينا تحب الاكسجين ساتوريشن يكون قليل، موجوده بالسويل. بالهيومن كنورمال فلورا موجوده بالجنجايفال سيرفيسز، هذا المكان اللي دارين ندله هو بين السن والجنجايفا فيسموها جنجايفال سيرفيسز او جنجايفال سالكس. موجوده بالفيميل جينيتال تراكت اولسو، موجوده ممكن مرات بالسكن بالجات، وعرفنا انه تحب اماكن اكسجين تنشن مالته يكون قليل. فد نوت سمينا نضيفها انه شافوا الفيميلز اللي يستخدمون اي يو سي دي اللي هو انترا يوتراين كونتراسبتيف ديفايسز يكون عندهم الاكتينومايسيس هوايه اذا يسوون كلتشر، خاصه اللي يستخدمون البلاستيك ديفايسز، بينما الكوبر كونتيننج اي يو دي انترا يوتراين ديفايسز شوي اقل. الترانسميشن مالتها هو اندوجينس. يعني شنو اندوجينس؟ يعني هي موجوده كنورمال فلورا كمايكرو بكتيريا موجوده عايشه بسلام وامان، ما مأذيتني ولا مسويه شيء. بس ممكن under certain circumstances ممكن تكون pathogenic اللي هي virulence يطلع لها وتسوي لي انفكشن. مثلا موجوده بالجي اي تي اذا صار perforation for example تسوي انفكشن. موجوده بالبلفس ممكن اذا دخلت اماكن المفروض ما تدخلها تسوي لي انفكشن اتسترا. موجوده بالاورال ميوكوزا اذا صار تير بالميوكوزا، هي موجوده بالاورال كافيتي، اذا صار تير بالميوكوزا مال الاورال كافيتي ممكن تسوي لي also infection. فهذا معنى كلمه الاندوجينوس انفكشن. regarding الباثوجينيسيس مالتها مهمه، انه عرفنا تحب الاكسجين سبلاي قليل، الاماكن اللي بها اكسجين سبلاي كومبرومايزد، مثلا حكينا بالاورال كافيتي موجوده هي اصلا هناك، اذا صار تير بالميوكوزا راح تدخل وتسوي لي الانفكشن. اكو فد كاركترستيك للديزيز مالته اللي هو الريميشن والريلابسز يكون سبونتينيوس، يعني سبونتينيوس ريميشن فجأة وسبونتينيوس ريلابسز، يعني شلون نقول يتشافى يتعافى ويرجع للديزيز ريلابس again one more time. فهذا also characteristic للاكتينومايسيس. تسوي in vivo يعني بداخل الجسم بالinfected person تسوي cellular microcolonies.
حتى تحمي نفسها تتجمع سوا تسوي مايكرو كولونيز صغيره يعني شكلها ديستنكتيف اللي هو كلوبد اندز. ما يحتاج يعني نطول بها هوايه، بس انه هي تجمع نفسها مكان صغير تسوي مايكرو كولونيز وسراوند اتسيلف باي يعني نيوتروفيل ماكروفاجز هاي regarding pathogenesis. and also ممكن نشوفها يعني كانفكشن with other bacteria داخله وياها تسوي لي الانفكشن. The predisposing factors هي أول شيء نخلي بالنا هي opportunistic infection، يعني هي كنورمال فلورا موجودة ما تأذيني، but under certain circumstances راح ناخذها هسه نشوف مثلا surgery, trauma, accident, poor oral hygiene, jaw fracture, etc. من ال diseases, rupture appendix regarding GIT, IUCD اللي يستخدموا ulcerative disease, emphysema يعني respiratory infection, bronchiectasis, chronic lung disease، حتى بالنيوبليجيا dental procedures etc. من هاي ال predisposing factors ممكن نتعرض كنورمال فلورا هذه تصير pathogenic تهجم تدخل بالميوكوزا وتسوي لي الانفكشن. الديزيز اللي تسوي كلش مهم نعرفه اللي هو actinomycosis. راح نحكي بتفاصيله هوايه بهاي المحاضره، هي هذا اهم بارت انه الديزيزز مال actinomyces. هو non contagious ما يعدي sub acute to chronic infection، عادة diagnosed late يعني ما ينكشف بالبداية، فلذلك يكون with sequelae يعني إذا diagnosed late إنه بعقبات الموضوع ممكن life threatening يصير bacteremia etc. characterization مال الانفكشن هذا مال actinomycosis راح يصير عندي abscess with granuloma formation، راح نشوف صور كلش هواي عليه، tissue destruction اكيد soft tissue destruction حتى البون destruction and opening draining sinuses. راح نعرف شنو هذا المصطلح بعد شويه. infection involve many parts of the body، ممكن تصير بالسي ان اس بالبونز حكينا، ممكن تصير بالسكن بالجو etc. راح ناخذها بتفاصيل بعدين. acute lesions عادة acute lesions is usually painful while chronic forms are often painless. هاي من نخليها ببالنا، يعني إذا كان عندك chronic infection with actinomycosis painless infection painless خلينا نقول abscess، بينما acute يكون painful. بس هي generally not painful but very invasive للتشو، تسوي destruction penetrating all tissues including the bone، تسوي tissue swelling and leading to the draining abscesses اللي هو sinus tracts. راح نفتهم هذا المصطلح قلنا بعد شوية. راح يطلع بهذا sinus tract، خلينا نشرحها هسه بيناتنا إنه كابسس موجودة، خلينا نتخيلها على الحنج for example على الماندبل، على angle of mandible، يسموه lumpy jaw disease هذا lumpy jaw اوكي. كابسس راح ينفتح راسها، راح يطلع الابسس باس من عندها، وبنفس الوقت يطلع في شيء ديستنكتيف لهذا الديزيز هو السلفر جرانيولز. راح نشوفها شلون لونها اصفر وتفيدنا بالدايجنوسيس. هي عباره عن هارد يلو مايكرو كولونيز، راح نشوفها ونخليها اندر مايكروسكوب ونفحصها، راح نعرف هذا اكتينومايسيس. مثل ما قلنا اللامبي جو ديزيز راح نحكي بيه ان ديتيلز ان فيو سلايدز ليتر. مثل ما نشوف هنا بالانجل اوف ذا جو صار عندي ابسس، هاي الابسس راح تنفجر، راح يسمى راح يصير هذا draining sinus. هذا البيشنت الميل عنده on the right side of the هذا الماندبل جو this joint يعني صار عنده draining sinus. مثل ما نشوف هنا هاي الخسفه ومفتوح هاي الابسس اللي برا، اذا نعصرها راح تطلع او جزئيه سبونتينيوس تطلع السلفر جرانيولز من الساينس. الساينس شنو تعريفه؟ مثل نفق، يعني هو ممتد بين الكور مال الابسس هذه الصايره للسكن، فاتح برا مثل فيستولا، بس هي ما تسمى فيستولا، تسمى ساينس تراكت، يسوي درينج للبوس اللي داخلها، وممكن يطلع لي السلفر جرانيولز اللي هاي لونها اصفر مثل ما نشوفها. هاي هم تفيدني بالدايجنوسيس قلنا نشوفها، وديستنكتيف فيتشر هذا الديزيز اولسو. نشوف هاي الابسس همينه، هذا الديزيز اسمه لامبي جو، كلش هاي يلد بالنسبه لهذا البكتيريا هو اللامبي جو ديزيز. مثل ما قلنا ونعيد ونسقل بها، تحب اللو اوكسجين ساتوريشن، لو اوكسجين تنشن ان تيشوز. فراح نقسم الديزيز اللي تسوي يا اما سيرفايكو فيشيال اللي سميناه اللامبي جو، يا اما بيلفيك، يا اما ابدومينال، يا اما ثوراسيك او سي ان اس. فالموست امبورتنت والموست هاي يلد هو السيرفايكو فيشيال اللي هو اللامبي جو. الكوز مالته either dental trauma or poor oral hygiene. بالنسبه للبيلفيك from thoracic يمتد للبلفس ينزل، or sometimes IUDs اللي يستخدمون intrauterine contraceptive devices قلنا، خاصة البلاستيك that contains يعني تصير فد مكان ينمو بها البكتيريا. abdominal surgery ممكن أو bowel trauma.
thoracic for example aspiration with contiguous spread ممكن يصير. CNS كلش مهمة، صح هي rarely تصير بالactinomyces. CNS abscess تصير solitary abscess وحدة، هذا همين راح يفرق لنا عن النوكارديا. طبعا الactinomyces بكتيريا والنوكارديا نحسبهم اخوان يتشابهون بهواية من الصفات، والمهم علينا انه مهم انه نعرف نميز بيناتهم، نفرق بيناتهم. فالCNS regarding الابسس مال brain abscess الactinomyces تسوي solitary يعني وحده، بينما النوكارديا تسوي multiple foci يعني multiple abscesses in the CNS in the brain. نبدأ بأول disease cervicofacial actinomycosis اللي هو اللامبي جو. ما راح نطول به، حكينا هواي تفاصيل عنه. هو most common type اللامبي جو، مثل ما نشوف هذه on the jaw على الماندبل، على السايد اوف ذا ماندبل راح تصير ابسس. هذه اذا نسوي لها كلتشر اللي ناخذ فد سامبل من عندها سواء بوس او ناخذ الجرانيولز راح نشوف الاكتينومايسيس. السايتس مالته ممكن على الماندبل، ماكسيلا، تشيك، تشين، نيك، ليبس اند ايرز. هذا السايت مال سيرفايكوفيشال اكتينومايكوسيس. البرايمري ليجنز يكون هارد يعني انديوريتد، ريد، بينفول، وبويل لايك مثل الحبايه راح تطلع في البدايه، وبعدين مثل ما نشوفه بهاي الصور. واذا left untreated ممكن يا اما يسوي life threatening bacteremia، يسوي scarring اذا تشافه وتعافى مثلا، يصير سكار بمكان هاي الندبه بهاي البويل. ممكن multiple indurated abscesses تصير، يعني abscess قويه لما نلزمها ما تنجعص، مو كأنه ما فلويد بيها، مثل ماس indurated abscesses تكون بدال الوحده 2 3. regarding thoracic actinomycosis الفكره من عنده هو مو كلش common، 15% تقريبا من الكيسز develops within the lungs either but spread to the pleural, ribs and chest wall. إذا صار spread للchest wall ممكن يفتح draining sinus. عرفنا شنو sinus tract معناها. هذا draining sinus ممكن نشوفه على السكن مثل ما نشوفه هنا، هذا هو discharging sinuses. regarding الabdominal والpelvic actinomycosis اكثر من الثوراسيك بالبريفالنس مالته. ممكن بالجات وول، بلادر، اي شيء بالابدومين والبلفس، الكدني، الليفر، spleen, ovaries and uterus could be involved with this infection. البلفيك neoplasia or inflammatory disease بالبلفس هاي suspect يعني انه اذا صار infection suspect انه actinomyces موجوده بالموضوع. other presentations تكون rare أكثر مثل CNS كنا الابسس، هذا brain CT scan on figure A، هذا non contrast B with contrast. مثل ما نشوف إنه هنا بالfrontal on the right side أكو فد ماس مثل طوبة تعول لها هي abscess مال actinomyces. ممكن بالبونز مثل ما نشوف هذا الجو، هذا الماندبل lower jaw destructed، the bone is destructed by actinomycosis. ممكن soft tissue involvement وتسوي life threatening bacteremia. diagnosis مالته راح نشوف هاي الساينس، ناخذ السلفر granules نفحصها under the microscope. ممكن نشوف مثل ما نشوفه بهاي الصورة gram positive branching bacilli. هذه واحد عنده actinomycosis lumpy jaw، هاي هو المكان الابسس، دا يطلع هاي الجرانيول. هاي الجرانيول لونها اصفر، قلنا distinctive للاكتينومايسيس. الكولونيز مالتها اذا نمينا الكولونيز راح تطلع مثل المولر توث، شكل المولر توث هيجي، والكولونيز شكلها تشبه هذا. مثل ما نشوف هاي على بلاد اجر نشوف الكولونيز تشبه المولر توث، همين distinctive feature. مثل ما قلنا همين بالبدايه انه diagnosis may be late، وهذا يصير difficult to treat and life threatening condition. regarding laboratory diagnosis اللي ما حنطول بيه ابدا، ناخذ بس رؤوس اقلام عن الموضوع. it's not very high yield لأنه فناخذ specimen. عرفنا specimen من ناخذها مثلا، راح ناخذها من details بعدين. نخليها على سلايد، ممكن نسوي لها culture، اكو biochemical identification، serology and molecular methods، ونسوي antibiotic susceptibility test. طبعا هذه laboratory diagnosis most of the infectious diseases تتبع هاي rules المفروض حتى نوصل diagnosis confirmed، تتبع هذه الستبس. نجي اول شيء على السبيسيمن. اذا عندي مكان مال ابسس ممكن اخلي دوز عليها، اخذ سبيسيمن واروح افحصها. ممكن اخذ سواب اذا البس ما عندي بس، اخذ سواب مسحه عن مكان الجرح، مكان الابسس. هو مو جرح، هو ابسس، مكان كليجن، اخذ من عنده سواب وهم انا افحصه.
ممكن أسوي fine needle aspiration cytology كspecimen collection. direct microscopic examination شلون؟ راح أخلي الجرانيولز اللي أخذتها من السبيسيمن، أخذتها من مكان اللمبي جو، عصرتها وطلعت هاي الجرانيولز مثلا يلو إن كلر، أو ممكن هي spontaneously تطلع، أخليها على سلايد وأجيب سلايد فوقها أجعصها تنطحن هذه وأفحصها بالميكروسكوب، وراح أشوف الأكتينومايسيس also. regarding الكلتشر ممكن هواية culture media لها، بس نخلي بالنا هي fastidious، يعني تحتاج enhanced media enriched media بهواية شغلات، مثلا تحب البلاد سيرم مثلا 5% CO2، يعني شلون نقول تدلل، تحتاج فد ميديا معينة بها مواصفات معينة حتى تنمو بها. هاي regarding الكلتشر مالتها. الكولونيز اوف اكتينومايسيس اسرائيليه اذا نريد نوصفها شلون تنمو على جار، عدا انه توث مولر توث ان شيب مثل ما نشوف بهاي الصوره، هي تكون وايت سموث بريد كرامب لايك، يعني فد اكله ما اعرف شنو هي هذه، بس هي بريد كرامب تشبه الكولونيز مالتها، او اذا احنا نريد نشبهها اكثر فتشبه المولر توث، هاي احسن وهاي يلد اكثر. culture media مثل ما قلنا هواية، تريبتيكي صويا جار، برين هارت انفيوجن جار، etc. هواية اجارات. not high yield to know all of them. biochemical identification also ممكن نستخدم catalase test, indole test، هواية tests اكو. يهمنا هاي دا احكيهن اني الاوسكالين هيدروليسيس، ممكن مثل ما نشوف هذا اللي لونه بلاك، طبعا هاي التيست اغلبها احنا ماخذيها الكاتاليز والاندول بغير بكتيريا، نعرف من البوزيتيف ومن النيجاتيف منهم. regarding serology and molecular methods ممكن نستخدم الاميونوفلوريسنس الدايركت والاندايركت، الدي ان اي بروبس and sequencing، الفيش تكنيك اللي هو fluorescent in situ hybridization and other methods. antibiotic susceptibility test المفروض نسوي حتى نعرف يعني which antibiotic هذه البكتيريا responds to، حتى إذا ما عندها resistance ممكن نعطيها antibiotic ما يسوي resistance بالمستقبل. اللي يهمنا إحنا بصراحة نعرف التريتمنت الحقيقي اللي نعالج به البكتيريا، اللي هو البنسلين في، نستخدم بنسلين في نوع من أنواع البنسلين، وسيرجيكال درينج، ما نخلي البس محجوزة جوا بعدها جوا السكين سبكيتينيوس، خلينا نقول نفتحها وننظفها نعقمها ونسوي لها درينج للبس اللي بداخلها. المترونيدازول is not effective بحالة الاكتينومايكوسيس. هسه let's recap عن حكينا عن الاكتينومايسيس إسرائيلية. patients عادة presents with mycetoma on jaw. راح نعرف شنو مصطلح المايسيتوما in the next lecture. monocardia عادة on the jawline or separated from intrauterine device. قلنا تروح للبلفيك، للأبدومن، للثوركس ممكن and representation to the CNS etc. sulfur granules لونها يلو قلنا بالبلس grow anaerobically أكيد. gram positive rods احنا متفقين، ونون acid fast branching rods هي. فالمقارنة بسيطة نحكيها هسه، وراح نحكيها بديتيلز أكثر أو نطول خلقها أكثر بالنكست لكتشر مونوكارديا، نكون more oriented بالاثنين دول اثنيناتهم المايكرو أورجانيزم. اليوم محاضرتنا احنا عن الاكتينومايسيس، راح نعوف النوكارديا. الاكتينومايسيس أول شيء هي انيروب نون أسيد فاست، هذه المعلومات هي الهاي يلد، هي المفروض نخليها ببالنا ونعرفها، البقية اللي ما ركزت عليها it's not a very big deal. هي normal flora بالreproductive tract بالجي اي تي، تسوي oral or facial abscesses that drain through sinus tracts، عرفنا شنو sinus tract، associated with dental caries and poor oral hygiene قلنا. extraction and other maxillofacial trauma ممكن تسببها. sulfur granules من لونها yellow can also cause pelvic inflammatory disease، يعني inflammation بالبلفس بسبب انه حكينا على الاسوشيشن مال الاكتينومايكوسيس ويا الانترايوتراين ديفايسز، خاصه تستخدم بالكونتراسبشن يعني. والتريتمنت with penicillin، وعرفنا penicillin في هو الدراج اوف تشويس. هذا نيمونيك راح نركز به لما ناخذ النوكارديا حتى نعرف شنو النيمونيك، اسمه سناب مثل سناب شات. سولفونامايدز نعالج به النوكارديا، مو موضوعنا هسه، بس موضوعنا هو الاكتينومايسيس نعالجه بالبنسلين اللي هو اي بي. هذا جدول هايلد للجرام بوزيتيف رودز. موضوعنا اليوم عن الانيروب نون سبور فورمينج اكتينومايسيس إسرائيلية. Question 1. Your patient is a 20-year-old man who was in a fist fight in a bar about 3 weeks ago.
He took a punch that broke his left second molar. He now has a 3 cm inflamed area on the skin overlying the broken tooth that is draining pus. A gram stain of the pus reveals gram-positive filamentous rods. The rod did not appear red in acid-fast stain. Regarding the causative organism, which one of the following is most accurate؟ إذا نجي نحلل هاي الكيس إنه patient عمره 20 سنة تعاركوا بوكسات بيناتهم النبار، أخذ لكمة على حنكة، انكسر عنده second left second molar tooth، وهسه عنده صاير inflamed area على skin overlying the broken tooth. draining pus هم من يطلع من عندها gram staining، طلعت gram positive filamentous rod. و not acid fast، يقول ماخذ صبغة الacid fast staining. So أكيد هذا عنده Actinomyces israelia. Sulfur granules are often seen in the pus located at the orifice of the sinus tract in the skin lesion. جواب D. Question 2. Which one of the following is the best management for question 1 patient? شنو المانجمنت لهيج case؟ It should be penicillin V and surgical drainage إذا كانت الأبسس يعني نقول كبيرة ومو مالي نسكت عنها نعوفها بس نعطي انتيبايوتيك، احتمال يصير عندها انتيبايوما بعدين مكان هاي البس، فلازم نسوي لها drainage ونحلها. Question 3. Regarding Actinomyces israelia, which one is correct؟ كفيتشر إلها؟ It should be V. anaerobic هي قلنا، بينما هي gram positive rods، هي non acid fast staining، هي non motile و it is not a fungus. صح تشبه الفنجس، عندها filaments يعني تسوي network of filaments تشبه الهاي في مال الفنجاي، بس هي ما لها علاقة، هي بكتيريا. And thank you.